السيارة جاهزة. تأكدت من خلو المكان. الخطر ليس هنا، بل في مرورنا إلى المكان الذي سنتركه فيه. الناس هنا ينامون باكرا عادة ويستيقظون متأخرين. خشيتي من الذين يخرجون إلى المساجد لصلاة الفجر. صرنا نخاف أولئك الذين يخرجون للصلاة. يا لهذا الزمان. هيا. لما لم تنادني؟ أردت أن أعتمد على نفسي. إلى متى سأبقى هكذا؟ إلى أن تتخلصي من عنادك. لماذا ترفضين إجراء العمليات التي تساعدني على ماذا؟ على شفائك. لماذا تصرين على العودة إلى بيتك ويمكنك أن تبقي هنا مدة أخرى؟ لأنه بيتي، ولا يقضي الإنسان عمره في مستشفى. هل أنت واثقة أنك تقدرين أن تكوني في بيتك وحيدة؟ هيا وقفي. ندى، ألن تسبحي؟ لا أحب السباحة في الليل. ماذا تريد؟ ولا بالنهار. غريب أمرك. كنت تحبين الذهاب إلى المسابح العامة، ومنذ أن انتقلنا إلى منزل فيه مسبح لم أرك تسبحين. أيامها كنت طفلة. ما شأنك بي؟ أين أبي وأمي؟ خرجا مدعوان إلى العشاء. أين؟ ما أكثر أسئلتك؟ حسنا، أخرجيني. أوف عليك يا عادل، سأردها إليك. عادل انتظرني. لا أعرف لماذا حسام اختار هذا الوقت المتأخر. ابنك وتعرفينه جيدا. يبدو أنك متغير، لماذا؟ نتحدث في هذا لاحقا. الآن ليس عندي غير الشوق له. ندى؟ أهلا أبي. أهلا. أين عادل؟ سيارته ليست في الخارج. كان يسبح ثم أسقطني في الماء وهرب. أظنه خرج. وأين يذهب في مثل هذا الوقت؟ عادل رجل ولا يخشى عليه. أبي، أريد أن أتحدث معك في موضوع. الوقت متأخر يا ندى، أجليه إلى الغد. هيا. هيا. سهرة جميلة. أنا سأوصل وائل وخالد. تصبحون على خير. إلى اللقاء.
هل تم الأمر؟ تم. أقترح أن يمضي كل منا إلى داره فيقضي سحابة النهار بين أهله. أنتم لكم دور وأهل، أما أنا وعبد الحق فإلى أين نذهب؟ هذا بيتكما. عبد الحق، ستطبع البيان وتوزعه على الإنترنت، طبعا بعد أن تكتشف الجثة. الجثة التي أحاول أن أنسى أمرها؟ ستذكر بعد تحقيق غايتنا بشكل مختلف يا عبد الحق. هذا هو البيان. أبي، هل يمكن أن نتوقف هنا؟ لماذا؟ كي أصلي الفجر. لقد هداك الله يا بني، الحمد والشكر له. نصل البيت ونصلي. بقيادتك البطيئة هذه قد يطلع الفجر قبل أن نصلي. تنتقد قيادتي؟ معك حق، فأنت قادم من بلاد السرعة واللهاث. على العموم لا بأس، سأحاول أن أسرع. استغفر الله العظيم. تقبل الله يا تقبل الله يا ولدي. منا ومنكم صالح الأعمال. تعال اجلس بجانبي. ألا تريد أن تنام؟ السفر طويل ومتعب. ليتني أقدر. سأبقى لعدة أيام تحت تأثير فرق الوقت. سينقلب ليلي نهارا ونهاري ليل. إذا غضب الله من قوم جعل ليلهم نهارا ونهارهم ليلا. صدقت يا ابنتي. جعلنا الله من غير هؤلاء يا بشرى، ثم أنني مشتاق إليكم، وهذا ما يمنعني من النوم. إذا حدثنا عنك وهذه السنوات. اختلف الأمر علينا جميعا هناك. بعد ضربة 11 من سبتمبر واجهنا حملة تضييق شرسة علينا. صار كل عربي ومسلم هدفا لها وموضعا للشك والريبة. إن من قواعد العدالة الإنسانية أن الإنسان بريء حتى تثبت إدانته. صار الوضع هناك مقلوبا، فكل عربي ومسلم متهم إلى أن تثبت براءته، وربما حتى وإن ثبتت براءته. صارحني يا حسام، هل هذا سبب قطعك الدراسة ورجوعك؟ هذا وغيره، لكن الموضوع يحتاج إلى حديث مطول. عندما تكون مستعدا له سندعوك الآن لترتاح. قال إنه لن ينام. ابقي أنت معه واشبعي منه. أشبع منه؟ نعم، أنا وبشرى عندنا جامع بعد قليل. هيا يا ابنتي. بشرى، تذهبين هكذا إلى الجامعة؟ ماذا تقصد؟ أقصد، ألم تفكري في الحجاب؟ فكرت ولم أقتنع. أحس أنه مظهر خارجي، المهم ما في الداخل. ولكن حسام، لا تكملي هذه. لكل قناعته. أقبلكم كما أنتم وتقبلوني كما أنا. إن الله يهدي من يشاء. نحن لسنا على ضلالة يا ولدي. حاشاك الله يا أبي.
صباح الخير يا حسام. صباح الخير يا أبي. بشرى، فكري بالأمر. لا أتوقف عن التفكير. إلى اللقاء. إلى اللقاء. أين يمكن أن يكون؟ يا وفاء اهدئي، ليست هذه المرة الأولى التي يغيب فيها عادل. أحس بأن شيئا ما حدث له. لماذا لا تبحث عنه؟ ندى، هل تعرفين أصدقائه؟ يا أبي، عادل وأصدقائه كالعصابة أو التنظيم السري، لا يتحدث عنهم أمامي. ما هذا الكلام يا ندى؟ حاولت أن أتصل به، لكن هاتفه الخلوي كان مقفل. معارفك كثر وفي كل مكان. يا وفاء اهدئي ودعيني أفكر بهدوء. هدوء؟ ومن يهدئ غليان قلبي؟ لماذا لا تتصل بمركز الأمن؟ طيب، لننتظر بعض الوقت ثم سأتصرف. أقسم بأن لا علاقة لي بالموضوع. كنت مرا بالصدفة فرأيت شيئا غريبا فتوقفت. الجثة كانت موجودة قبل مروري. هل تعرف صاحبها؟ أبدا. عندما رأيته اعتقدت أنه مريض أو جريح وبحاجة إلى مساعدة. هل لاحظت أنه كان يرتدي لباس العرب الأفغان؟ نعم، لاحظت. قلت لي أن اسمك عادل نجم الدين. خذوه للتوقيف. لست خائفة منه يا أبي، إنما خائفة عليه. لا أوافقك، لست قلقا بشأنه، لكنني لا أنكر أنني حين رأيته في المطار أحسست بأنه صندوق مغلق غامض، لا يمكن أن أعرف سره إلا بالحديث معه. لذلك سأتركه بعض الوقت ليبادر هو بالحديث. أنا لا أعارض توجهه، بالعكس، ولكن ما يشغلني قطعه لدراسته وعدم صبري حتى ينهيها. على العموم سنناقش هذا الموضوع في وقت لاحق. هيا بنا. ماذا فعل؟ ما تهمته؟ طيب، أنا قادم. عادل، ماذا جرى له؟ أخبرني أرجوك. بماذا أخبرك وأنا لم أعرف شيئا بعد؟ خذني معك. محمود. نعم دكتور. أردت أن أسألك عن زميلك عادل نجم الدين، لم أره بينكم، عادة لا يغيب عن محاضراتي. لم أره اليوم ولم يأتي إلى الجامعة. هل هنالك شيء دكتور؟ لا شيء، فهو صديق ابن حسام. أردت أن أخبره بأنه قد رجع من السفر. الحمد لله على سلامته. إن رأيت عادل أخبره. شكرا. يا حضرة الضابط، ابني لا علاقة له بهذا الموضوع من قريب أو بعيد. روى لنا حكاية نشك فيها. عادل شاب هادئ ومسالم، وهو طالب في الجامعة وحريص على مستقبله. أنت أب وأستطيع أن أفهم، ولكن تواجهنا حالات مماثلة الظاهر فيها يناقض الباطن. ابني ليس من هؤلاء. التحقيق سيظهر كل شيء. هل أستطيع أن أراه؟ تستطيع، ولكن قبل ذلك
أريدك أن تجيبني على سؤال. تفضل. هل كان عادل يتحدث معك بشأن الجماعات؟ أية جماعات؟ تعرف ما أقصد. يا حضرة الضابط، هذا موضوع يشغل الجميع والكل يتحدث فيه، لكن سيد نجم الدين، جثة الرجل المقتول الذي وجد ابنك بجانبه كان يلبس لباس العرب الأفغان. اصطحب السيد نجم الدين ليرى ابنه. سيد. شكرا. أبي. عادل، ما الذي فعلته؟ أتصدق بأنني يمكن أن أقتل؟ أرجوك يا أبي، أخرجني من هنا، فلا علاقة لي بكل هذا. عادل، إنك المتهم الوحيد الآن، هكذا فهمت من مدير أمن المدينة. لابد من التحقيق لتثبت براءتك. ولكني بريء، أقسم بأنني بريء. أنا أصدقك، لكن الأمر ليس بيدي. اصبر. لا تتركني يا أبي. أتركك؟ سيدي. مريد، أنت طالب جامعي أليس كذلك؟ كنت. تخرجت منذ 2 كيف علاقتك بالجامعة؟ جيدة، ولكنني لم أذهب إلى هناك منذ تخرجي. كنت أحرج لأنني كنت عاطلا عن العمل. الآن أصبح لديك عمل، ولكن هذا يتطلب إعادة اتصالك بالجامعة. بأي معنى؟ الشاب المتهم بقتل الرجل طالب جامعي يدعى عادل نجم الدين خطاب. ابن نجم الدين خطاب رجل أعمال معروف. تعرفه؟ ومن أين لمثلي أن يعرف مثله؟ ولكنني أسمع به مثل غيري. المهم الآن أريدك أن تذهب إلى الجامعة وتسأل عن عادل. أريد أن أعرف عنه كل شيء، عن علاقاته، اهتماماته، الأمور التي تشغله، رأيه بالجماعات، وخاصة أريد أن أعرف موقفه من العرب الأفغان. ولكن يا سيدي، هذه هي مهمتك، لا تتجاوز أو تخرج عنها. بأمرك. ما بك يا مأمون؟ منذ عدت وجه الصبح وأنت جالس هكذا صامتا مهموما. لا شيء يا أبي، فقط أريد أن أبقى وحيدا لبعض الوقت. حماد، اتصل أخوك منصور وقال إنه سيزورك. ولماذا أخبرته بأنني هنا؟ تريدني أن أكذب؟ لا أريد أن أراه. حمد، ما الذي جرى لك؟ ما بك؟ لا أريد أن أراه، هذا كل شيء. هذا شأن بينك وبين أخيك، ولكن يهمني ما بيني وبينك. وما الذي بيني وبينك سوى أنك زوجتي؟ زوجتك؟ نعم، زوجتك، وأعيش غريبة عنك، وكأني أعيش في دوامة من الأسرار، وأنت في المرات القليلة التي تأتي بها إلى البيت تكون متوترا وخائفا. خائف من ماذا؟ هذا ما أريد أن أعرفه لأخففه عنك وأكون معك. هاجر، أنت زوجتي وامرأة، فلا تتجاوزي الحدود.
أنا ذاهب. إذا اتصل منصور فأخبريه أني لست في الدار. ربما بعد 3 أيام أو 4 أيام. نعم نعم، سأخبرك بكل شيء في وقت. مع السلامة. مع السلامة. تفضل. معقول الرصاصة من نفس الرصاص الذي يستخدم في جهاز الأمن؟ تهريب الأسلحة كثير. ربما للتمويه. ماذا عن تقرير الطبيب الشرعي؟ لم يصل بعد. طيب، اتصل بنجم الدين خطاب وقل له أنني أريد أن أراه حالا. حاضر. نعم نعم. طيب، حاضر حاضر. مع السلامة. ماذا؟ يريدونني في مركز الأمن. وسترى عادل؟ سأحاول. وأنت يا ظافر، كيف سمعت بالخبر؟ الإذاعة أذاعوا الخبر. وذكروا الاسم؟ بالطبع، وإلا كيف عرفت أنه ابنك عادل؟ ابني قاتل. ابن نجم الدين خطاب قاتل. غدا ستصبح سيرته وسيرتي على كل لسان في البلد. وهل هذا ما يهمك الآن؟ حذرته ونصحته أن يبتعد عن هذه المواضيع. ما لنا وللجهاد، ما لنا وللإرهاب، ما لنا ولكل هذه المواضيع. اللعنة على الجامعة. كل يوم كان يأتيني من الجامعة بهذه المواضيع وأنا أحاول أن أبعده عنها. انظروا إلى أين وصلت به. ما بك يا نجم الدين، اهدأ. وكأنك تسلم بأن ابنك عادل هو الفاعل، ثم أن هذه المواضيع تفرض نفسها على الجميع لأنها أخطر مما نواجه. أتأتي معي؟ بالطبع. أستطيع أن أقول إنني قريب منه. يعني إلى أي درجة؟ زميل وصديق، لكن داخل إطار الجامعة. طيب، بماذا كنتما تتحدثان؟ أقصد غير مواضيع الدراسة. مواضيع كثيرة. لماذا تسأل؟ أنت تسألني عن عادل نجم الدين، ولم أسألك عن علاقتك به واهتمامك. عادل نجم الدين صديقك وزميلك في ورطة، وأنا أحاول أن أنقذه منها. أية ورطة؟ ألم تسمع الأخبار؟ لا. وجد قتيل وعادل متهم بقتله. عادل يقتل؟ لا أصدق. ومن القتيل؟ لم تعرف هويته بعد، ولكن يبدو بأنه من العرب الأفغان، من الذين رجعوا من أفغانستان. كان يعتقد أنهم أساس الأعمال والعمليات التي نسمع بها، وإن كنت لا أشاركه الرأي، لكن لا يمكن أن تبلغ كراهيته لهم أن يقتل. عادل هادئ ومسالم، يحب النقاش، لكن مستحيل أن يقتل. قل لي، كيف ستساعده؟ بطريقتي. أنت من أجهزة الأمن. لا أصدق، لا أصدق، يستحيل. عادل ينفر من العنف، ينفر من السلاح. أنا والده، أتاجر بالسلاح، يرفض أن أتحدث معه في موضوع الأسلحة. حسنا اهدأ. هل يعرف شيئا عن طبيعة تجارتك ولمن تستورد الأسلحة؟ ماذا تقصد؟ إنك تزود أجهزة الأمن بالأسلحة وكذلك الجماعات المتطرفة. كفى يا ظافر، لماذا تركز على هذا الموضوع؟ نحن الآن في مشكلة عادل. لأن الموضوع يتعلق بمشكلة عادل. عفاف، عفاف، ما بك يا عفاف؟ حقا لا تدري ما بي.
أنا أم فقدت ابنها الوحيد، وهناك أم فقدت كل أبنائها، وهي مرمية في مشفى عاجزة ومشوهة، ولم يظهر المجرمون بعد. عفاف، لا تقل لي إنهم اكتفوا بأن اعتبروا ابني مجرما وقاتلا وانتهى الأمر. بهذا يقتلونه مرتين ويقتلونني معه. سأذهب وأسأل. يجب أن يظهر المجرمون، يجب أن يتبين بأن ابني كان ضحيتهم، فأنا لم أنجب قاتلا، لم أنجب مجرما. ألا توجد أي أسلحة في البيت؟ بالطبع لا، أنا أتاجر بها وأستوردها لضرورة الأوضاع كما تعرف. أسلحة خفيفة نضعها قبل تسليمها في مكان آمن لا يمكن الوصول إليها. حتى من قبل ابنك عادل؟ ماذا تقصد يا حضرة الضابط؟ بالطبع لا، عادل ينفر من الأسلحة وحتى لا يطيق رؤيتها، ثم إنه لا يعرف حقيقة ما أتاجر به. نحن لا نتحدث بهذا الموضوع أبدا. اسمع، أنا فعلا أريد أن أساعد ابنك إن كان بريئا، فهو شاب جامعي ولا ينبغي أن يضيع مستقبله، ولكن تبين في التحقيق أن السلاح المستخدم في قتل الرجل من سلاح الأمن العام. ممتاز. ممتاز؟ كيف؟ هذا يثبت بأنه لا علاقة لابني بالموضوع. بالعكس تماما. كيف؟ أنت تعرف يا سيد نجم الدين أن السلاح الذي نستورده منك حصريا، وبالتالي فهذا سلاح محصور بأجهزة الأمن وبك أنت وبمن هم حولك. من الممكن أن يكون بين القتيل وأحد رجال الأمن، وذلك خارج نطاق وظيفته، أمر شخصي كالعداوة أو الثأر مثلا، فمن المحتمل أن يكون القاتل أحد رجال الأمن. سيد نجم الدين، في المرة القادمة عندما أستدعيك تأتي وحدك أو مع محاميك. أنا آسف، سأنتظرك في الخارج. أحس من حديثك وكأنك تريد إلصاق التهمة به، بل وكأنك تتهمني أنا بأنني يسرت له الحصول على السلاح. الوقائع هي التي تدينه، ومع ذلك نريد للتحقيق أن يأخذ مجراه. أرجو أن يكون ابنك بريئا يا سيد نجم الدين. هل أستطيع إخراجه بالكفالة؟ ليس في مثل هذه الجرائم. مع السلامة. شكرا. لا تنشر البيان على الانترنت، أجله. لماذا؟ ألم تسمع الأخبار؟ من أين طلع لنا هذا الشاب لعنة الله عليه؟ وما الذي رماه في هذا المكان وفي ذلك الوقت بالذات؟ لماذا أنت غاضب؟ كنا نريد أن يتهم الأمن بقتله، فيأتي من يقف بيننا، لا هو منا ولا هو منهم. أما أن ألصقت التهمة بهذا الشاب فبرأ الأمن منها وخسرنا نحن المعركة. كيف تلصق التهمة بهذا الشاب إن ثبت أن السلاح المستخدم هو من أسلحة أجهزة الأمن؟ لا أعرف يا حمد، لا أعرف. التحقيق سيظهر ذلك. قد يكون مصير هذا التحقيق مثل ما سبقه من تحقيقات. لا أفهم لماذا أؤجل توزيع البيان. البيان هو اتهام لأجهزة الأمن بقتل أحد المجاهدين، ويمكن أن يضاف عليه أجهزة الأمن والمتعاونين معهم، وهذا يشمل الأب المتهم. لن يصدق الناس ذلك. أجهزة الأمن تدفع أحد المتعاونين معها لقتل أحد خصومها ثم تعتقله للتمويه ودفع الشبهة عنها، ونشير إلى هذه النقطة بالذات في البيان، ونبدو أننا متعاطفين مع ذلك الشاب الضحية. من نحن يا عبد الحق؟ من نحن؟ البيان لن يكون باسمنا. وهذا تمويه آخر. عبد الحق، دعني أرى الصيغة الأولى ولنعدل عليها. أستاذ رشيد، أهلا عماد. هل سمعت بالحادث الذي حصل فجر اليوم؟
ليس حادثا يا عماد، بل عمل إجرامي. يقولون أن طالبا جامعيا هو الذي قتل الرجل لأنه من العرب الأفغان. أنا أشك في الأمر برمته. عماد، إن رأيت وداد أرسلها إلى مكتبي. ليث، نتابع فيما بعد. أنا متأكد أنه سيخرج بريئا من هذا الموضوع. متى؟ لابد من استكمال التحقيق، فهم لا ينظرون إلى هذا الموضوع كحادث بسيط، بل يريدون التوصل إلى أبعد منه، فربما قادتهم هذه الجريمة إلى جرائم وتنظيمات وخلايا أكبر من ذلك. تعرف ما أثر اعتقاله على نفسيته؟ سيؤثر على نفسيته حتى نهاية العمر. لا أفكر أنها ستترك غضبا في نفسه، سينسى وسيعتبر هذه التجربة تضحية منه. غافر، أنت ترش على الموت سكر. التقيت بأكثر من طالب من الذين يعرفونه، كلهم أجمعوا على أنه كان يكثر الحوار والنقاش، وأيضا أجمعوا على أنه كان مسالما وهادئا. في أي مواضيع كان يناقش؟ الموضوع الذي يشغل الجميع، هذه العمليات التي يختلف طلبة الجامعة على تسميتها، وحول المتطرفين والتطرف. يعني إلى أي جهة كان يميل؟ إنه شديد المعارضة والإدانة لهذه العمليات، وإنه يعتقد أن من كانوا في أفغانستان هم الذين سببوا هذه الموجة المدمرة في العالم، وخاصة بعد 11 من سبتمبر، عن طريق الذين خرجوا من أفغانستان وذهبوا إلى بلدانهم الأصلية أو إلى غيرها. إذن هو يعارض هذه العمليات وينتقد العرب الأفغان العائدين من هناك. أعتقد هذا. اسمح لي. طيب سآتي حالا. أستاذ بشير، لا وداد. سألت عني؟ أجل، هناك موضوع أردتك فيه. ولكنك خارج كما أرى. مضطر، أنا ذاهب إلى المشفى. خير. تعالي معي، نتحدث عن الطريق. لا أدري إن كنت أحتمل رؤيتها بعدما وصفتها لي. وداد، ترين على الشاشة ما هو أفظع. على الشاشة الأمر يختلف. طيب، معك حق، أذهب ثم أعود. لا، سأذهب معك. إلى متى سأبقى خائفة من مواجهة هذه الأمور؟ للأسف يا سيد جلال، حتى الآن لم نتوصل إلى معرفة من يقف وراء تفجير السيارة. أرجوك يا حضرة الضابط، من أجل أمه على الأقل، إن كشفتم عن المجرمين الحقيقيين فسيكون في هذا بعض العزاء لها. لم تقدر أن تحتمل حتى الآن أن ابنها مجرم وقاتل، وإن فقدته بل ضحية لمجرمين دافعوا. نحن متأكدون من هذا، ولكن كما قلت لك لم نتوصل إلى شيء مهم بعد. شرفت. شكرا. ما بك؟ سألتني عن عادل نجم الدين خطاب وتغيبه. نعم، أين هو؟ ألم تسمع بالخبر؟ أي خبر؟ عادل في السجن. في السجن؟ بتهمة قتل شخص من العرب الأفغان. عادل يقتل؟ لا أصدق. وأنا لم أصدق، لكنه في السجن. عند ابنك. ما هذه الورقة في يدك؟ أردت أن أطلعك عليها ولم تتح لي، فبقيت في يدي. ما هي؟ بيان من جماعة تطلق على نفسها اسما غريبا على شبكة الإنترنت. ماذا فيه؟ يتحدث عن مقتل أحد المجاهدين على يد أجهزة الأمن أو المتعاونين معها، ويتوعدون له بالانتقام. سمعت الخبر وشككت بالأمر كله، ولكن الحادثة حدثت وأعلنت في الأخبار.
لا أشك بأن القتل قد حدث، ولكن لماذا ومن كان وراءه؟ ماذا تعتقد؟ لم أعد قادرا على الاعتقاد بشيء. لكنهم يتهمون أجهزة الأمن. أجل، كي يزداد الأمر تعقيدا. الحمد لله أنها أخفت. زدت لها جرعة المهدئ. بوادر انهيار عصبي، أرجو أن تتخطاه. يجب أن تبقى في المستشفى تحت المراقبة لمدة أطول. سيدي تقرير طبيب الشأن. مرحبا نهى. أهلا. ما الأخبار؟ إنها غافية الآن. كيف حالها؟ كانت حالتها مريعة. كيف؟ أصابها انهيار عصبي مفاجئ. كانت قبله طبيعية وهادئة، ولكن فجأة وجدناها تسقط على الأرض وتنادي أطفالها وتريد أن ترجع إلى البيت. هل أستطيع أن أراها؟ غافية. للإطمئنان فقط. قرر الدكتور سعيد إبقائها لأيام أخرى. هذا أفضل، شكرا. أهلا منصور. حمد موجود؟ لا. ألم تخبريه بأني سآتي؟ أخبرته لكنه خرج. قل لي يا منصور، ما الذي يحدث بالضبط؟ تفضل. مهمة صعبة جدا يا وداد، ولكن يجب أن نقف إلى جانبها. عندما نظرت إليها يا إلهي شعرت بالخوف والشجاعة بآن واحد. أفهم هذا، أفهمه جيدا. خفت من الذي حدث وتخيلته بنفسي، وبنفس الوقت تحمست لمواجهة الموقف. لا أدري، أشعر الآن بقوة غريبة. الشجاعة ليست في النفس فقط يا وداد، بل بالعقل أيضا. لا تقلق، أفكاري أيضا شجاعة. بارك الله بك. أجهزة الأمن مشوشة ومرتبكة وعاجزة عن كشف العمليات الصغيرة، وهذا يعطينا الغطاء المناسب لتنفيذ عملياتنا الكبيرة. ما رأيك؟ سنرجع بهذا الأمر إلى الشيخ نعمان ليرجع بدوره إلى أميرنا، فليس لنا أن نبت بهذا الشأن. أبديت رأيا واجتهدت. لا مكان للرأي والاجتهاد هنا. إنما قل لي يا حمد، لو استهدف العمل مركز الأمن الذي يعمل فيه أخوك وكان من بين القتلى، فماذا يكون منك؟ هذه المرة الثانية التي تسألني فيها عن هذا الأمر، وكأنك تشكك بصدق إيماني، وهذا ما لا أقبله منك يا جعفر. ما لنا ولهذا؟ متى تأتينا بالجواب الشافي؟ ليس الأمر بيدي. أتدري أن حمد سيغضب؟ غريب، إنه بيت أخي، فما الذي يغضبه؟ ليس هذا فقط، بل كلما ذكرتك له أرى منه ما لا أستطيع فهمه أو تفسيره. كثيرة هي الأشياء التي لا نستطيع فهمها هذه الأيام. حمد يهمني وأريد أن أحميه. تحميه من ماذا؟ من نفسه. تزيد قلقي. هاجر، أنت لحقت به إلى أفغانستان وعشت معه هناك.
عشت هناك ولكني لم أعش معه. لقد كان يرميني في تلك الدار في خوست ويغيب في الجهاد مع المجاهدين. هناك كنت أعرف مع من يغيب ولكن لا أعرف أين، أما هنا فلا أعرف لا مع من ولا أين. هذا جواب عن سؤال كنت سأسألك عنه. لا تسألني يا منصور، فما عدت أكترث منذ فقدنا ابننا في لغم أرضي في أفغانستان. انطويت على نفسي وما عدت أهتم بما يحدث خارج الدار، ولكن لا أنكر أن لحمد معزة خاصة في نفسي ولا أريد أن يتعرض للخطر. نشترك في هذا، ولكن قولي لي، ألا تذكرين أحدا من العرب الأفغان الذين كان يلتقيهم هناك؟ سؤالك غريب، وهل كان يسمح لنا نحن النساء أن نرى أحدا غير أزواجنا؟ هذا إن رأيناهم، عدا عن أن يرانا أحد. ولكن لماذا تسأل؟ لا شيء، فقط أردت أن أعرض عليه جثة رجل قتل قريبا وهو من الأفغان العرب، علّه يتعرف عليه فيساعدنا في الكشف عن الجريمة. لا أعتقد أنه على صلة معهم، لقد نسي كل تلك الفترة. أرجو أن تكوني على حق يا هاجر. حمد، لماذا لا تذهب إلى زيارة أخيك منصور؟ فقد يقول لك شيئا ذا نفع لنا. لا، هذا لن يفيد، قد يضر. رجل في مثل موقع منصور حريص ولن يجهر بأي أمر حتى أمام أخيه. عندي أمر خير من هذا. ما هو؟ الشاب العاطل عن العمل الذي صاحبته وشجعته على أن يتوظف في مركز الأمن. وماذا يفيدنا هذا؟ لقد عمل معهم على مضض وتحت وطئ الحاشا. أحس أنه سيكون أقرب إلينا وأكثر نفعا لنا. حسنا، غدا سأحاول أن ألقاه وآتيكم صباحا بما علينا أن نهيئ له. ليس الأمر بما نهيئ ونحضر، فقد طال هذا الأمر.